بسم الله الرحمن الرحيم. معشر بوحمرون، شكرا لاي واحد كيدعمني. الاخوان ما تنساوش تشاركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا على الدعم الاسطوري، والله الا كتفرحوني من القلب الاخوان، اقسم لكم بالله. وشكرا لاي واحد كيدعمني الاخوان، هذا هو الدعم اللي بسيط الاخوان، اشتراك و like الاخوان، وتخلي لي الراي ديالك باش نتناقشوا كاملين فيما هو في مصلحة فريق الوداد. اخوان كيف ما كتشوفوا عوده جميع اللاعبين، صراحة زياش الاخوان والله الا كعزيز عليا هذا السيد هذا، الاحترام التام الاخوان لقميص فريق الوداد. السيد من اول اللاعبين اللي كيحضروا في التدريب، وكتعرفوا ان لاعب اللي كيكون لاعب في ال haut niveau ودوز كره يعني في مستوى عالي، واحد اخر غيجي غيبدا يطلق عليك العيا بشوية عليا انا حكا نجم انا، ولكن زياش لا الاخوان اول واحد كيحضر في التدريب الاخوان وكيتريني مع اللاعبين. وعوده الزمراوي المعارين كلهم الاخوان رجعوا، جبران الحسوني، تشكيله الوداد الحمد لله ولات غنية. عندنا بعض المراكز الخصاص اللي خصنا نكملوا الميركاتو ديالنا باش نسدوا الاخوان. والبارحه الاخوان تم التعاقد مع مدافع فريق الفتح الرباطي الاخوان كوفي. المهم الاخوان اللاعب راه لاعب فريق الفتح الرباطي، لعب 15 مباراة من اصل 17 مباراة، الطول ديالو الاخوان متر و88، لاعب قوي بدنيا باش نكونوا واضحين، الكرات الهوائية. العيب الوحيد ديالو الاخوان هو ما كيعرفش يلعب برجليه، وهذا راه مشكل كبير كيف ما كشفتوا الموسم الماضي مع داك اللي ما يتسماش داك الوافي الاخوان، كوارث الاخوان، يعني ما كيعرفش يلعب تحت الضغط. ولكن الاخوان الدراري مازال صغير، يعني حتى القيمة السوقية فرق كبير الاخوان ما بين الوافي وهذا. هذا لاعب القيمة السوقية ديالو 360 مليون يمكن تقريبا. المهم الاخوان تمت الصفقة رسميا الاخوان، جاسينا في الوداد الاخوان، يعني دوز ستيلو وكان لغى المتابعة ديال الفريق الرجاء. المهم الاخوان شوفوا هذا اللاعب وعطيوني الاراء ديالكم في التعاليق الاخوان، كيفاش جاكم المستوى ديالو. انا كيبان ليا مدافع اللي قادر باش يطور راسو ان شاء الله باذن الله مع المدرب، شريطه العمل الاخوان. ودابا لحد الان الاخوان تقريبا عندنا المصالح صلاح الدين المصدق، عندك الوافي ابو الفتح الله يعاونو، هذاك راه غادي بحالو الاخوان، راه شاد الطيارة الله يسهل عليه، مابقيناش بغيناه. كاينه هضره الاخوان 50-50 ماشي رسمية، انا ما كنبغيش نتكلم على الامور الرسمية، انا هادشي اللي كنبغي نهضر عليه ما هو رسمي، شي حاجة ماشي رسمية ما كنبغيش نتكلم عليها نهائيا. كاينه هضره على ان اشرف داري قدر يوقع في فريق الوداد، عطى الكلمة ديالو للمسؤولين ديال فريق الوداد، ولكن العائق الاكبر ديال اشرف داري هو انه خصو يمشي résilier مع فريق الاهلي المصري. الاهلي المصري دابا دايرين ليه العرقله الاخوان، يعني هو باغي ال contrat ديالو كاملة الاخوان، ما تبقى له من العقد ديالو باغي كامل، والاهلي كيقلبوا ليه على شي تخريج. حنا دابا حاليا كنفكروا في مصلحة فريق الوداد، المصلحة ديال فريق الوداد خاصنا مدافع اللي يكون confirmé اللي غيلعب حدا صلاح الدين المصدق باش نكونوا واضحين الاخوان. اشرف داري الى جا مرحبا به، ودادي ولد المدرسة، نساو الاخوان داكشي اللي داز، الدعم اللاعبين اللي كاينين دابا حاليا، لاننا حنا في واحد المرحلة ديال بناء فريق باش نكونوا واضحين، حنا بحال اللي كنعاودوا من ال zéro، ضيعنا 3 سنين ولا 4 سنين، يلاه دابا غنبداو عاوتاني، حنا ولينا كل عام كنبداو من ال zéro. التشكيلة دابا بدات كتبان الاخوان، ولكن بعض مراكز الخصاص اللي خاصنا ضروري نساليو الميركاتو ونجيبهم الاخوان باش صافي نساليو هذا المشكل ونمشيو نديرو معسكر تدريبي. راكم عارفين الاخوان التحضير الموسم راه كيبدا من الان باش نكونوا واضحين، وراك شفتوا العام اللي فات الاخوان راه دوزنا الكوارث، راه ما قديناش نكملوا حتى الموسم الاخوان، راه كلشي ولا كيجي يربحك هنايا بقوة الزماكريه اللي عندك متهاونين، ما كاين لا l'entraînement لا والو. كاين بعض المراكز الخاصة اللي انا كنشوفها مازال ما كملاتش، انا ما كرهتش الاخوان صوان دخلت عليه بركان، وهذا راه مشكل الاخوان اللي دخلت عليه بركان غنسى باش نكونوا واضحين. الجمجامي هو تا هو دابا الاخوان تا هو دخلت عليه بركان. انا اخوان ما بقيتش عارف من نقول لكم دابا بن عبيد راه تقريبا غيكون هو الحارس الرسمي باش نكونوا واضحين الاخوان، بلا ما نبقاو زعما نضرقوا الشمس بالغربال. الا دخلت بركان راه صافي قطع الله يدير الخير. كنتمنى امين صوان الاخوان حاول العسري يحاول ما امكن ينتدب لينا داك اللاعب، لانه box to box داكشي اللي خاصنا، لاعب اللي كيدمر، لاعب اللي كيجري ما كيوقفش. لان الاخوان دابا عندك جبران في ال milieu، شكون اللي غيلعب حداه؟ اللي غيلعب حداه خصو box to box مزيان اللي كيجري كيضرب تماره باش نكونوا واضحين. وصوان هذا اللاعب اللي كيمتاز بهذه الميزة ديال الاخوان، وفوق منهم الحسوني لاعب اللي حريفي د البطولة كويري ود الوداد، خريج وانتاج مدرسه فريق الوداد باش نكونوا واضحين. اما بالنسبة للاجنحه فزياش الاخوان كافي، والهنوري كراس حربه، ولكن الجناح الاخوان الجناح الايسر فراه مشكل الاخوان باش نكونوا واضحين. راه left wing الاخوان راه ما كاينش. دابا هو الدحماني تا هو مشى، اللي كنا كنقولوا قريب، هو تا هو سينا في الغريم. الله يسهل عليه، الله يعاونو اخويا. صافي نساو الاخوان باش نكونوا واضحين، راه ما كاين لا ودادي لا انتماء لا والو. كوفي راه هو انتماء رجاوي، ها هو سينا في الوداد. كل الدعم لاي واحد غيجي يقدم الاضافة لفريق الوداد. دابا حاليا الاخوان غنتكلموا بوضوح، خاصنا جناح ايسر يكون كيطير. اما داك الناس يا الاخوان راه اقسم لكم بالله ومشينا اعتمدنا عليه حتى غناكلوا العصا. باش نكونوا واضحين، لعابه الاخوان غير كيجري، وهذاك اللاعب اللي كيكون غير كيجري عندك ليه حلول كثيرة، طيح ليها ال bloc تخليه واقف، والله ما يبقى يدير شي حاجة. وهادشي راه عانينا معاه الاخوان، باش نكونوا واضحين، راه عانينا المعاناة الكبيرة هذا الموسم، لان لعاب تقدر تقراه ساهل، ماشي بحال لورش، لاعب اللي techniquement عالي يعذبك. راه شتو القلبه اللي دار انس الباش في الكلاسيكو الاخوان، وكيفاش ضرب البيت، راه كتبين لك ال qualité ديال اللاعب. راه خصنا بحال ديك ال qualité الاخوان في الاجنحة، باش نكونوا واضحين، اللعابه اللي كيخترقوا كيديروا لك حلول. دابا عندك زياش، خاصك تمشي تجيب شي جناح، سير جيبو من l'Afrique، قلب ليا في l'Afrique، جيبنا عاوتاني شي جناح يكون مزيان. موالي تا هو الاخوان راجع، عندنا دابا حلول، يعني بنك احتياط غيكون مزيان، عندك فيه معاذ اونزو، عندك فيه الزمراوي، مواليمو، يعني عندك بنك احتياط اللي مزيان الاخوان. كنتمناو العسري راه غادي مزيان الاخوان باش نكونوا واضحين. بنادم بزاف تيبقى يكريتيكي دار العجزة دار العجزة. اخوان الله يرحم لكم الوالدين، راه وقت الدعم هذا، راه ماشي وقت هاد الهضرة هادي، باش نكونوا واضحين. دعموا الفريق الوداد، الوداد محتاجه لينا باش ندعموها. كنتمنى تدور معنا الكره الاخوان من الاول باش نمشيو مزيان، بلا هاد الانتقادات والهضره الخاويه الاخوان. بعض الروتوشات دابا الان باش نساليو الميركاتو بصفة رسمية الاخوان، ونمشيو نديرو معسكر تدريبي مغلق، نسدو على راسنا l'entraînement، باش مع بداية الموسم عندك ماتش، اول ماتش غيكون صعيب امام فريق الجيش الملكي برسم كاس العرش الاخوان. المهم الاخوان ما تنساوش الدعم، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وتحياتي وديما وداد ولا عزاء للحاقدين.